انك انت تقولها في كل مكان، لكن يطلبون قصيدة نوره. تفرق الغيدة عن الغيد برغدها، كل شيء راهيم في جسم نوره، شعرها، عيونها، فمها، ويدها، طلت تنتظني عن الصبح وحضوره، ما بقى أذني ثنى ما حسدها، وكم تمنها كتاب ورف صورة، صادقة في كل شيء إلا وعدها، يا تقدم يا تأخر في حضوره، بس توفي منية الروح وبعدها، ولو تعذر فعلا البنت معذورة، لا كبد في ذا الزمان إلا كبدها، ولا شعور إلا وهي تدرك شعوره، غيمة انحنت سمى الروح برعدها، لين سقت روضة الصدر وزهوره، نعمة ما تعرف إلا حمدها، تحفة تغني عن الملك قصوره، ذوقتني قبل عام من شهدها، عبها ما صار للسكر ضروره، انزعل همالها يضحك بردها، وان شتر روضها تصدح طيوره، كيف اصب عروق دمي في جسدها، كيف اخلي ديره الوصل معموره، ما دريت الا وهي تقف وحدها عند باب القلب ما ادري خلف سوره، ليها اذربها ولو يفتر جهدها، حتى لو ما هي على وصل غيرها، المهم نخذ قلبي رغدها، الرغد موجود لكن عند نوره. عند نوره صح لسانك. احنا ما نشبع من الشعر ولا منك فواز، وانا دائما والله راعي المشاهد واشيل هم اذا كان ضيف شاعر مثلك وشرواك، لذلك جد لنا ايضا من الشيء الجديد. لم ثلاث الادراج من كثر الرسائل، ولم فتح دولاب من كثر الهدايا، كلها تعني المسائل على المسائل، ولا دريت ان النوى غير النوايا، بعتني بعزهد ما قال قال، بعتني وانا من اكبر العطايا، كل ما فيها معارف وجمايل، عشره منها معاليق ضحايا، والسجايا اللي تضربنا الحمايل، حسبي الله يا حميدات السجايا، احسب ما في السباق الا الاصايل، وثب فينا الكديم ولها لو تفز تعود، ما هي لما من الاوايل، فزت الشايب ورجلينا نحايا، والرعد والبرق ومزون المخايل في عيونك، والفغيره من الصبايا، واتصالاتك على رقم الموبايل، واتجاهاتك وتكثيف الزوايا، كلها كانت دليل من الدلائل، احسب اني غالي الا شك يا كل ملك غير ملك الله، زائل الغلا مثل الرسائل والهدايا. الله الله الله، صح لسانك صح لسانك.